بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن ما شاء الله. ما شاء الله. لا يملكون منه خطابا. لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. لا يملكون منه خطابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. هكذا. ما شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما
بسم الله الرحمن الرحيم إن بارك الله فيك. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. قرآن تلاوت چالو دے شپې دے وخت وګوره زموږ د حیات وګوره په خپل پر ځای مړه کینه بل یو به تموالي بس کینه په خپل پر ځای باندې بس غلی شه خلابان کمالا دا حیات مړه تاسو سمره غیرت هم وکړ دې ملمدا ته دوی راته چې کوي غلی شه کنه خلابان کا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. جزاء من ربك عطاء
يوم ما شاء الله ما شاء الله. يوم يوم يقوم الملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم لا